السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا فيكم يا شباب بالقناة بمقطع جديد. اليوم حنلعب Apex Legend، طبعا عم بلعب مع بادي وكرش، تحية كبيرة للشباب. لعبنا كم game كانوا حلوين وانبسطنا واستمتعنا، وطبعا فزنا بهال game. حبيت انزلكم المقطع طبعا لاني انا اللي فوزتهم، قتلت اخر واحد وكان ال kills عندي عالي. ما حاحرق المقطع كتير، وان شاء الله بهالمقطع حنزلكم code ل coins عبارة عن 1000 coins. بتقدروا تشوفوا المقطع، هي حتكون تطلع على 3 او 4 دفعات الكود. بس انتم بتجمعوهم مع بعض وتحطوهم بال Origin وبتستعملوا الكود. لو مش مشتركين بالقناة تقدروا تشتركوا وتفعلوا الجرس و like و share يا شباب، شكرا لدعم القناة، وبترككم مع المقطع مشاهدة ممتعة. Introducing your champion. شفتني انا هذا الثالث واحد على اليسار. okay يلا نططنا. انا؟ ايوه. طيب وين كنت تنزلوا؟ ننزل هون نجرب. والله انا يعني مش شرط انه انزل يعني. يلا خلينا نشوف. I need a body shield. I need a helmet. والله وانا كمان يا شباب، وانا كمان بدي كل شيء. افترق عني يا بادي، افترق عني، خليني انزل loot لوحدي. لا مش فاضي، لا مش فاضي، خذني معك. في loot، في loot هون طاير، انزل عليها، انط عليها، اضربها بوكس. ما اجت، shit. في loot طاير يا شباب. شو بيطلع لنا فيه؟ First blood. First fatality. Let the games begin. اللهم ارزقني سلاحا. اللهم سدد. ايه ده؟ في هنا شنطة. Round one. Beginning ring countdown. نزلته؟ لا والله. تميم تميم تميم. okay. Adios cargo bot. Hola. نزلت. معقول يطلع لنا loot زي الناس؟ الراجل ما معي shield. هاي ال kit shield، ال kit shield فاضية طلعت هي يا اخي. خالصة مدتها. خالصة مدتها expired. والله ما اعرف شو ال سلخته موزمبيق. بجي من وراه. جبته جبته، مات مات مات، بس ما بعرف اذا بيجي غيره. yep هيو هيو. nice. وراكم وراكم. اجى كمان واحد، اجى كمان واحد. حلو حلو، nice nice nice. ما بعرف، لا الثلاثة ماتوا، بس ما بعرف اذا بيجي clan ثاني. 45 seconds, rings close. بدنا سلاح من خلق العالم. اللي بده heal يجي هون. لا ريبر ريبر، تعال تعال. ايوه بجي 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 بجي، خلنا ناخذ هذه. يا للهول، عشان ينطونا قنبله ونطير. الاسلحة اللي عندي R 99 و R 301، يعني اي شيء اضافات ل R 99 ولا R 301. انا ما عندي ال EVA Auto وال P 2020. في شي سلاح غيرهم بتنصحنا فيه؟ والله حاليا موجود بالاسواق. شو هو؟ I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go. New kill leader. Watch for them. ال Triple Take ما بحبه هذا، هذاك احسن. تعال ناخذنا موقع يا شباب. ايه هذا سريع كويس، مسافة قريبة، هذا صرت قريب منه حول السلاح هذا ثبت عليه. مسافة قريبة ممتاز مرة بطل. طلقاته سريعة على طول. مسافات بعيدة لا ما ينفع. خصم بعيد عنه. ايوه هاته هذا لل اي hab hab اشتغل عليه. لا غير ال hab. Care package, sweet. يا للهول. احمد شوي شوي ما تشد على حالك وانت تركض. ها هسه بالنسبة للمسدسات هاي شو قصتها؟ نفوت على النفق نشوف. هذا مخزن لأحمد. أحمد ايوه ايوه وينه؟ Save that for me. اي والله ال optic. عندك ناس ما بياخذوا لي مركب صح؟ عندك. لا ليش ما يجي طيب؟ الا عندك ممكن. مو اجل ما يركب على سلاحك لانه عندك اصلا، انت قاعد ترمي اشياء. ايوه هذول ما بدي اياهم. يا للهول. اريد رصاصا اخضر يا شباب، معي شيء اخضر. طيب هنا موجود هذا. ايوه هذا اللي اشرت عليه انا. لا لا اوه والله لقيته هذا. والله جان ال zone، جان ال zone. ال zone اي جنبنا. اوش ايه لا لا مو جنبنا، يلا مشينا كذا. Shit. يلا يلا جيت النفق. اهرب يا مدير، ماجد هرب. مين طخ عليك احمد؟ ما حدا، بس انا faster. سلقت حالك ابري يا مدمن. قلت لك تشرك بالحشيش. لحظة عزيزي المشاهد، في صوت ضرب. شباب معاي supply drop يا شباب، وين انزلها؟ في صوت ضرب. وين بدكم تموتوا؟ يلا تعال يلا. شوف في صناديق هون على اليسار. في هذا حدا ياخذه. 24 اشياء. Level 2. وين؟ كراش. Okay شباب بدي انزل ال supply drop هون. في صوت ضرب، في صوت ضرب. ما اعتقدش حدا يجي من ال zone. لحظة شوي، لحظة لحظة من فضلك عزيزي المشاهد. خذ، ايوه خليها تنزل على راسك. Okay okay زبالة يعني. تمام بس شلدات لانه ناقصنا شلدات. ال fight هذا على طرف ال zone هم مشينا لهم. بس خلينا ماخذين احنا زاوية انه ما نفوت بالنص، ما نفوت بيناتن زي كل مرة. لا هم اتوقع الحين بيجي على طرف احنا لان ال fight هناك. ضايل طبعا squad ات شباب، يعني خلينا نركز شوي. هم هناك. خلينا اقصى اليمين، اقصى اليمين. اوف باخر الدنيا هم. ايه هم على خلينا مع بعض، خلينا مع بعض، خلينا مع بعض. يلا انا ايوه سلاح في النينجا والله عليهم. بدي ارمي عليهم كل القنابل اللي معي. ايه بس لما تشوفهم محشورين عشان ما تضيع على ال fight. ايوه هذا الرصاص منيح. والله بدوا ال fight نخش قطع كثير. وينهم؟ ولا شايف حد انا. ايه في هذا. اهدى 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 اهدى. هم في هذا البيت. Let's go this way. يا هذا البيت يا هذا. Forget that. Let's explore this way. ايه ده خلينا خلينا شوي، خلينا شوي. لا لا نروح لل zone، نروح لل zone. بسوي اختفاء، خليكم هنا بسوي لكم. ايه خلينا خلينا بس يركضوا. ايوه بحط، واحط الاختفاء انا عشان نشرد عليه على طول. Punching a tunnel. خلوكم عندكم لا يتعدى، وانا بقربكم من ال zone بالاختفاء. okay. انا بيطلعون الحين. يلا بجي معكم ذا الحين. نجيك. يلا لازم نمشي. لازم ليكن ليكن طلعوا طلعوا. يلا مشينا مشينا حقنا. خلهم خلهم خلهم. طلع بالطيران، في واحد طلع بالطيران. مشينا مشينا على ال zone. اجى ال zone، خلينا نتوجه شوي عند ال zone شباب. يلا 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 يلا. راح احط لكم انا هاي تنط نطوا عليها ولا ما بدها الحين؟ لا لا خلاص وصلنا ال zone. Care package, sweet. احنا بنأخرهم شوي. هذا شو هذا ال care package؟ Heavy ammo here. يلا. Let's explore this way. oh nice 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 nice. 3 squads left. okay هم في الجهة الثانية. okay okay. اذا ما شو رايك نربط لهم هذول؟ نربط لهم هذول الجايين. لا تطلقوا من هنا لين يقفل ال zone من هذا المكان عشان نعرف انه ما حد راح يجي من ورانا. بعدها بنطلع يمين. yep. مين هم راحوا الجهتين؟ شفت انا واحد طلع على الطيران. بعتقد ايه راح يكونوا راحوا من الجهة الثانية. ايه في الجهة الثانية. خلينا ننتظر بس نتأكد ما حد يجي من ورانا. يا دي ال zone الزبالة. يلا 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 روح روح روح. راح يكونوا قدامنا. ايه انا اخاف من البيوت هاي. Let's go this way. ليكون فيها احد. هم اكيد من هنا طلع من هذا. yep. ما علينا احنا اللي نغدر نجي من هنا. في حد بالقطار قلتك؟ okay okay. لا وين هم طالعين رحلة يعني؟ يمكن. انا بعتقد انهم بهاي المنطقة هم هون على اليمين. إيه كمان بيستنوا على ال... شوف في drop، في drop احنا عاملين. ليكن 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 هون هون هون. ليكن شفتوا شفتوا تحت الجسر هونيك في ثلاثة رايحين على ال drop. لا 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 ترمي القنبلة كذا، نجيب الناس عندنا. تعالوا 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 لكم، تعالوا. رو رو تعال تعال ناخذ هاي ground هون على اليمين. نروح من هنا احسن يمين. من هناك بدك تروح، لسه في squad ين غيرنا. ها هذولك ال squad انا شفتهم رايحين. من هنا يمين خطر لان في squad ين. okay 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 روح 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 تعال تعال. من اليمين ال fight ال squad اللي كان هاربين منا احنا، وال squad الثاني اللي جايين. Let's go this way. لا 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 خلينا مع بعض، خلينا مع بعض. ايه كذا نصير من وراه. لازم نضمن ال zone لانه ما في الا 50 ثانية، لازم نضمن ال zone. Let's explore this way. هذا كم عم بركضوا هناك، في واحد هناك. شو عند ال drop. Copy that. خلينا نرمي قنبلة بس عشان الناس تخش عليها. بس المشكلة في، خلينا نستنى شوي لانه اكيد في squad ثاني مشتبكين راح يشتبكوا. ايه ما راح نروح عندهم، تعالوا كذا. بدا ال fight. اشتبكوا اشتبكوا، تعال اطلع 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 من ورا من ورا من ورا. استنى استنى خذ خذ راح ارمي لك هي ال jump pad. بسرعة بسرعة بسرعة. Let's go this way. بدا ال fight مشينا بسرعة. Opening fire. اصابتهم كثير كلياتهم. انا بزت قنابل بس صح؟ Another enemy down. okay ال squad اللي عندي مات. ال squad اللي عندي مات. وراك وراك صار وراك. Reloading. بدي افنشه. ايه والله عم بطخ على احمد. اوه قتلته قتلته. GG GG يا شباب. انا قاعد اطخ على احمد. كل مين هذا الفضفض فض ابر. كنت عم باخذ ابره. GG GG. okay تمام تمام. ما فيها اكشن كثير كانت اللعبة بس يلا. حلو، انا منيح قتلت اخر واحد. وهيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع. شكرا على المشاهدة، وطبعا مبروك للشخص اللي ربح الكود، وان شاء الله قريبا حيكون في كمان giveaway بافكار جديدة. مثل ما خبرتكم لا تنسوا المشاركة وال like وال share. شكرا على المتابعة، وبنشوفكم قريبا ان شاء الله. السلام عليكم.